صفحة وطن هسه هون، بس عليك تكبس على الرابط وتروح عليه على الفيسبوك وتقول له من طرف ميكس، بالله عليكم تفرحوه امانه الله. هلا حبايب القلب، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ هسه خلصنا شغل، مش تنسانا في قاعدة. هسه خلصنا شغل وجهزنا البدلة وجهزنا الخواتم وظبطنا الامور. ساعة، اقل من ساعة بنكون live تيك توك، تمام؟